19 البطاطس هي كانت الأكل الأساسي الوحيد لعدد كبير من السكان هناك. حوالي نص سكان البلد عايشين على البطاطس. سكان البلد في الوقت ده كانوا 8.5 مليون نسمة. أنا عايزة أقولك إن بسبب البطاطس اتضاعف عدد سكان أوروبا من سنة 1750 ل 1850. أنت مش متخيل الناس بتقدس البطاطس إزاي؟ حاجة كده زي تقديس الإيطاليين للباستا أو المكرونة. هنعمل عنها حلقة. هتقولي معلش سؤال، هما ليه بياكلوا البطاطس بس؟ فين الخضار؟ فين اللحمة؟ فين السمك؟ فين الفراخ؟ فين الفاكهة؟ أقولك مفيش. بريطانيا في الوقت ده كانت محتلة أيرلندا، وطبقا للقوانين البريطانية بيتم تصدير أي محاصيل زراعية، حبوب ومواشي بره أيرلندا. هتقولي الله، طب ما يزرعوا الأرض بتاعتهم، يزرعوها بقى الحاجة اللي هم عايزينها. أقولك ما أنت ما تعرفش اللي حصل. بريطانيا أول ما احتلت أيرلندا نزعت ملكية الأراضي الزراعية من سكان الأيرلنديين واديتها للإنجليز والاسكتلنديين. يعني أنت أيرلندي صاحب أرض، نمت صحيت من النوم لقيت إنجليزي واخد الأرض بتاعتك ومشغلك فيها ومخليك تأجرها منه وكمان تدفع له عليها فلوس، والإيجارات كانت عالية قوي. ده غير كمان الإنجليز كانوا بيعملوا مشاريع كبيرة بتحتاج شغل شاق جدا لساعات طويلة، وكمان كان سكن العمال بعيد جدا عن المشاريع دي، وكان العمال كل يوم بيضطروا ان هم يمشوا لحد الشغل، وده كان سبب في وفاة توماس ميلون. توماس كان بيمشي كل يوم 18 كيلو عشان يوصل الشغل بتاعه. يوم في التاني في التالت توماس ما قدرش وانهار وتوفى، وساب وراه زوجة و6 أطفال. وسط كل الظلم اللي الناس دي عايشة فيه حصلت كارثة، قال يعني هم كانوا ناقصين. سنة 1845 وأثناء حصاد محصول البطاطس الفلاحين لاحظوا حاجة غريبة، كل محصول البطاطس بقى لونه بني ودبلان وفي ريحة عفن جامدة جدا في المزرعة. ساعتها الفلاحين ما كانوش عارفين هو ايه اللي في البطاطس ده. عامة احنا هنسميه الآفة، حاجة كده شبه الكورونا لما جات لنا. احنا كنا في الأول مش عارفين دي ايه فكنا مسمينها الدور اللي ماشي. هم عملوا كده، سموها عامة الآفة. حتة ان المحصول كله بتاع البطاطس يبوظ دي مصيبة، لان هم مش بياكلوا حاجة غير البطاطس. فالناس اضطرت انها تعمل ايه؟ اضطرت ان هي تاكل البطاطس وهي معفنه. طبعا اللي اكل البطاطس دي في اللي بطنه وجعته جدا واتصاب بامراض مزمنه في الجهاز الهضمي، وفي اللي توفى. خليني اكلمك شويه عن العفن ده. العفن اللي ضرب الارض كان عباره عن فطر اسمه